هو تشد هذاك اللي كان مقيدكم كيقول لكم يلا يلا جيت الجراد، هما دقوا عليه اليوم داوه مع الصباح. ها هو دابا غيجي واحد 8 سنين ولا 10 سنين فابور، الناس كيشوفوا في بولفاف، الناس كياكلوا الشوا مع راسهم مرخرخين، هو جالس معذب امو، الناس باغا تشري العيد وامو غادا تشري ليه، المحامي باغا تجيب ليه المحامي يدافع عليه. شو صاحبي هادشي اش كنقول لكم، ما هرقاو، ما تبقاوش تقيدوا، تبقاوش تقيدوا، تبقاو تتبعوا بنادم، تبقاوش تتبعوا بنادم اصاحبي. عقلية ديال الشغب سالات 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 سالات. الجمهور ما كيتقاسش بالشغب هرقاوه، الجمهور كيتقاس بالطلعات، les tifos، les 3D، ما كيتقاسش اصاحبي فهمتي، كيتقاس les chorégraphies. هادشي باش كيتقاس، ما كيتقاش بضربتيني نضربك، داكشي سالا في عهد الجاهلية، سالا في سنوات الرصاص، سالا في 2014 ورجع اللور، سالا والناس فاش كانوا كيديروا les cortèges، وفاش كانوا الناس كي مبلبلينا، ومازال ما كانوش دوك الاحكام، كان بهم كيتشد الشغب 8 شهور 6 شهور عام، شي واحد كاع شي ماتش طايحة فيه الروح لا قدر الله كيجيب عامين ما كيفوتاش. دابا داكشي تبدل، دابا اللي تشد على شغب الملاعب كنحاوطوه الفصل 507، الفصل 507 كيكلم لك ب10 السنوات فما فوق، وانت تجيب 10 سنين صاحبي على ماتش 90 دقيقة صاحبي. الله يهديكم اصاحبي، وبغض النظر على اي فريق في البطولة، نهضر على جميع الفرق المغربية، ولكن الماتش ديال الجيش، ماتش ديال الجيش تقيدوا الدراري بزاف اصاحبي. وكابو اصاحبي، وتخيل معايا صاحبي كابو، وتخيل معايا صاحبي بنادم وكيعيط كيحرض كيقول لهم هاجوا واجوا نهجموا على الجمهور تاع الرجاء. اش هاد الكلاخ، اش هاد البلطجه. ودابا سير قول لهم راه كنت فاش يدخلوا قول لهم راه كنت كنجري كنعيط على عباد الله، نقول لهم تعالوا طايفوا مع الجراد. بنادم العواشر هادي راكم اصاحبي عزيكم ديروا هكا. علاش عزيكم ديروا هكا؟ واش دابا في نظرك داك الجمهور ديال الراجل اللي كان جالس واعي عليه هيج، واش واعي عليه؟ راه ساهل داكشي، ولكن لا، ها هما دابا منعوا تنقل déplacement، تمنع فريق الزائر، عدم تخصيص اي تذكره للفريق الزائر، يعني عاونسا شي حاجة سميتها déplacement. كيشتي البطولة دابا تبارك الله الدوري الانجليزي اللهم بارك، الحاجة المضيئة اللي كانت في هذه البطولة اللي هو الجمهور حيدوها. دابا غتبقى تشوف ليا قلت لك في الشتات واللعاب ما غيكونش الجمهور غيبقى يرون وصافي، نبقاو نتفرجوا حنا في داك التلوث البصري ونبقى نشوفوا قدام عينينا هكاك. ولكن شنو سبابنا؟ سبابنا هرقاوه، هرقاوه هما سبابنا، بعض القاصرين براهش اللي باشاربات منتميين داخلين صاحبي مقيدين غادي يجي الجمهور تاع الرجاء كيستفزوا به، الجمهور راه هو جالس ليه وهما نقزوا من المنصة الشرفيه ودازوا ليه على حساب الجمهور ديال الرجاء باش يستفزوه. في الاخر اصاحبي شو دابا خرجتوا والو، خرجتوا على ال déplacement ديال البطولة. وقلت لكم في فيديو السابق قلت لكم ودير على لجنة الاخلاقيات راه غتخرج غتضرب بيد من حديد، هي والعصبه راه ما غيعقلوش على بنادم. ها هما دابا يلاه تكلموا دابا، ودابا بنادم.